سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نيشانالي بيتساب كميت خانو كل سلام اجزابير يمسكن بوغني سلاميين نسخاتكم ون ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كل اللي بعلت ملو تسفعية انكو عرما نو شانالي بسلام مزاخوم نيلو معنتي فيديو نازو خوون كعاني كم ذات ريوان لهم نيجازا مسرحي بزعبا سمينتو نشتنق الناش آريات النانيها برتور نشتنق الناش رئينا لولو معنتي تسكدسي ولكم كبرات حواتي ولا نشتي نمتحان تقرشيت خول نايث بس خنبر ما أناتنا عيدة سيات ولانو مالتيونا لو ما عنتي بستوسنا ملكعو من هيمك عراقانيهو نستعلى تسوني موهانو مالتيو سلازي كاو سيمينتو جميرنا اسكاو تندينو اسكاو حز أزر اسكاو امنيك أورو بلوكيت زور لخن رينا حفشاو نيجازا مسرح زدلو مالتيو بزار فيديو زي آخر رينا اسكاو فيديو فزعمن خطكتاتلون بأخبرتي يزعدم شانالي حديث زخونكم كعا لايك شير سبسكرايب إناقوركم نختبرت هاتعني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كاولبينا مسكمكو يا أمباركس لو معنتي ميازي عسران شرشن ويكعا مي 4 يزخون زلو مكنياتهم كان معلتنا معلتين ياو نيعداقا مكيار كل سلازخيل معلت متقاس أقداس ايو مالتيو إنا بمجمريا نريو نايتندينو واقع يزخون تندينو أب حدا برات بتعمق إناش هرينا له مكنياتون كبعل شومانتا اسكابعل 10 شدشتا زولينا هري بمجمريا نريقن بعل شومانتا ايك خون مالتيو بعل شومانتا برات بلو معن تعلت نايتورك برات مالتيو نحن تفرا بشحن كلتميت نحم ثانيو كشياد وعي لزلو مالتيو قاتلنا نريها عني بعل 10 ايك خون بعل 10 نيتور كبرات نحن تفرا شحن شدشتميت نيو كشياد وعي لزلو مالتيو قاتلنا نريو بعل 10 تخلتا برات كوينو نيتور كيو بعل 10 تخلتا برات نيتور كبرات نحن تفرا مالتيو كلتا شحن 300 نيو كشياد وعي لزلو قاتلنا نريو بعل 10 4 براتيك هون بعل 10 برات ناي تركي تقدماي مالتيو نحن تفرا ب3 قرشي كشياد وعيللو قاتيلا نريها عني بعل 10 براتيك هون بعل 10 قطري مالتيا 10 4 10 تغلطة 10 شومان تزلكم زلهو قطر ايو ازي مالت قومتن كلن حدا عينت 10 متر ايان شومان تقطري يخون 10 يخون 10 ولا 20 قلب قطري يخون قوماتو 10 اي كله جن اتي شومان 10 وزت نار زخر زل بقطر جن نايت برت مرغادو مالت يورب قد قاتين قطر حدا قطر حتى نالس لاز خيرن قومات حدا عينت كينو رغد بچ ايزو فاليو مالتينا بعد 10 برت دما نحنتي نايتورك برت مالتيو 14 قرش ايو أن تشهد أو عيل زلو لو ما عندي علة تسوني ميازيا 26 ويكعا ماي 4 مالتيو ياتم نايس هلوس 20 حتى كعا كالعراقة حيزوس لازمز مالتيو لقع بيت وي معري سلازي ناي برتنا كي كمزي مسل قاتلنا نريخ عني ناي استافا يكون استافا مالت بايزوي نتي كولن ويكعبيم نتي نجوزو برات 10 14 غلطة بتشانن يعاقم جزاك سرحله برتا سوابيرو بربعة مازن جيرو زحاف استافا مالتي جديت أيو برتا جزينا استافا زلينانا استافا رمو بكيلو بعال 6 أزر خاينس بكيلو مالتيو نحنت كيلو 320 بايزوي استافا بعال شو منت أزر جير كابون كتصورت خليها بز حساس دقام جن استافا بعال 6 أزر أيو مالتيو قاتلنا نريخ عني ناي ميسمار واقع يخون ميسمار قوبع زلونا قوبع زي بلو قوبع زلو نقرقر زخونيو قوبع زي بلو دما ني وامات مواقري ني زخون عينت بقى نمهدمي خوني خيل بتشاغن نوامات مواقري زخون ناي زي واقع دما نحنت كيلو ب350 مالت يوزك قوبع زي بلو كاو ميسمار 350 يو كابر ما رجع بيت وين معري واقع شوبو إنا هري واقع شوبو مارس بايزوي نحد نجر مأسر زخونيو شوبو عني نحن تخيلو ب300 سنة سنة كشيات وعيل زلو شو خينا عني أنا كل جزء يو أحا تي نايتورك برات خينا حزي نايتوركيو
كله ناي ترك تقدم عين حيز يعازي برت نكي مالتيو لذي شوان كيلو 300 سالسان تطعي تروجيد مالتيو تصبق تنكرز بحال إنها كم زي مثل كأوخ عنك أزيلنا نريو ناي إمن واقع يخون ناي إمن واقع مكمل مزرعي ولن أنت بحمش تشح بعصر تشح بعشرة حمش تنشح خمسة تجزا واقع أمني لو ما عندي يقرأكم من جديد كفرات حواتي بحمسة شحي بس يحزله حمسة شحمالات بتعمي خبر عاوز حزك زي سب جزا خم جري كسر حندي ناسهم مستزني شرفي مستزني عراقاس زي متقدم كوينو بقى بمنهم تأمر حز جزا مسرح مالت دعي جنزب زوز حسب تزي كوينو حز جزا مسرح ماس تعلقاقون أوفريو مست تسرح سرح أبونا يخالين مستي أبرر جزا لسهم كان مست شرفس أي خرل شرف بعد بتعميك أني سزني هنا تعلقا بتعمي ينهيرو زنيو نبياجو 5 شح أمني مجزاء مالت قازير كانس 500 أمن كانس هيو خاننا نقدر كرات حادي 5 شح كلنا خلو بتعمي جاري مني زرو جن نمفلاز أكل 5 شح نيو مالتي أمني تسألم أمني ناي سارت زخون كاوخ عنيك أتقلنا نريو واقع بلوكيت كاوسوساس كاوسوسان حمشتن قرشي بعل 10 حمشتة بلوكيت مالتي بعل 10 خوين دمستو سنة كوسخ يخليو كاو واقعات أزار يكون أزار مالت 0100 خلطة سبحان الله 0 مالت زتري ولهم زي عد ما بالكم زراهم ووت أزار 0 بحال ناي مهدمي ناي بيم ناي كولن حفشاو ناي كونكريت مملئ مالتيو نسر ما حزي ياو كام 100 شح جميرو 120 شح بنزول ولو كام معترا معلتي فناليو مستزنيو هاجراو قلولاو مالتي وهاجراو بش هذي خالص عالماو قلولاو سلازنيها بتحس كذي بناي نفط أقول تأي خبير رزنيو زرقن 100 شحقون زبز حلك زي اللي 120 شحقون زلوجنيها بتشاغن كام 120 شحلكم حزوا مالتي كاو واقع حز عون اسكاف 9 شح يزنيو كاف ناس جني فراليو كاف ناس يفرق لكم كلو نايتها مكينة عبيد حزانة زيت أي أورد مكينة عباي أورجينال 16.7 متر كيوب تحز عباي مكينة أيا بس متين تراك قرر سمتين منكم حزي واقعون قنص يخلو مالتيو كوهاني واقعات أزر كوينو ناي بلوكيت مسرحي 00 زبحاليو 00 مالت بلوكيت مسرح كوينس حس أسمين تحاويسكا بلوكيت سرح عينت أزريو نسربا نبياجو بتعبه مالتيو 8 شحرشنيو سانا 5 شحينيرو ممكن 5 شحوسيغو 8 شحنيون ولكم أنا كم زيات مثل أمودات هنريخ عني مبزحتنا ندليو كم مجمرس كم مجرش هالجزء مسرح زي تفلها أحا سمينتو ولا تم مجرشاسي سمينتو كل زيات الليكا عفساتون كميات الليكانا ناي سمينتو قالوا ما عندي لما عندي ميازي 20 ويك عامي 4 مالتيو نحنت خنتال بايزوي حنت خنتال مالتسي تحنت خرائط ديات بلو نو أي خوانان مالتيو كل التخرائط حنت خنتال يبهلا تحنت خرائط 5 خيلية تحنت خرائط تقول 5 خيلية لازم كلتين 100 خيلو ناي كلتين واقعين عندما زنقرن مالتي مر ناي حنت سيخون أنا ونكم يزمسلني رأدمنا زرقن كلتي واقع نقرأكم زلوا خنتال يبهلا كلتين خرائط حنت خنتال يبهلا سلازي نو خنتال سمينتو لما عندي كواحد خنتال 5 عرش بمؤنس قلت شحن شو عتي 150 ويعيلونيهو جنزي أنا يلو معتيا نايز واحد ما أيتفلتن نايبرت حزات أزر دخاني خون سكا حرسه من جلس أن حواق أسترجع عمر سمينتو كم معلتي بالدعمياتك عير مالتينا سمينتو زي أنا على تسوني ميازة 20 شن بالتايا قلت شحن شو عتي 150 توعل زلا نايز واحد أجزامير بتشايز فلدا مالتي كورات حواتي سلازي أصبح مع التقاط توسخر بزلتات وعد نزول لموس كريتهم انتهي قمتنيكم أو كومنت صحافوا لي مالتيو الناقن كاوز حلفة بيدي قلت شحن شو مونتينيرو ولا لما عندي أنيساني هم بس قلت هالت معلتون كم أيانيرا زجوز زخابس لازم أروح قلت شحن شو مونتنجزي أمنيرم زرقن 15 قال لي خانة نيترانسبورت يخانو كميو نزيد ما دسيلني مكنياتهم
ክልተሽሕን ሸዓትን ትኾን ነይራት መቐናታ ጽብቕት እያ ማለት እዩ። ስለዚ ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ገዛ መስርሒ እዚ መስል ነይሩ። ኣብ ቀጻሊ ኸ እንታይ ክሰርሐልኩም ትደልዩ ዝል እሞ ብናይ ገዛ መስርሒ ዙርያ ማለት እዩ እንታይ ዝቐረየ እኒሆ እንታይ ዝጎደለ እኒሆ ርኢተኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ። እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እየ። ሼር ላይክ ሰብስክራይብ ምግባር ድማ በፍጹም ከይርሳዕ እና ኣነ ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ